في كثير ناس طبعا بتعاني من موضوع الشخير بس مو عرفان اصلا هو انه موضوع الشخير حله هو موضوع عمليات جراحة الوجه والفكين أو عمليات جراحة تصحيح وضع الفك، لأنه الفك بيكون عنده متراجع للخلف، تمام؟ فإحنا لما بنعمل عمليات بنجر الفك باتجاه الأمام، نجر الفكين العلوي أو السفلي أو الاثنين معا، لما نجرهم باتجاه الأمام راح تتوسع المسافة، المجرى التنفسي راح تتوسع وبالتالي راح تختفي عنده مشكلة الشخير.